تمسكي قطع الثوب تقطعيهم على 7 مثل كتشوفون معي هنا بيديكم إلى 7 قطع، وتضعي فيهم شوية ديال الحرمل وتبرميهم على ساقك. يعني تجيبي هذه الكمية أو لا هذه القطعة وتبرميها على ساقك مثل كيف بحال هوك، كيف هوك، مثل هوك، مثل هوك، مثل هوك. أنت كتبرمي يعني مثل هوك حتى يصيروا كلهم مثل هوكا. يعني تبرميهم يعني البرم اللي ما كيعرفش البرم هو هذا، يعني ديرهم مثل هاك، يعني تلفيهم. مني انت كتلفي واحدة بواحدة وانت كتقولي هاد القول، انت كتبرمي فوق ساقك وانت كتقولي برمتك على ساقي الرقيق يا فلان ولد فلانة بلا بيا ما تبان لك الطريق. تقولوا هادو مرة واحدة وانت كل قطعة كتبرميها، يعني تمرميهم يعني تبرميهم حتى يصيروا مثل هوك. يعني تحضري قصرية، يعني احنا نقولوا بالمغربية قصعة، وكاين اللي كيقولها القصرية. اللي ما يفهمش القصرية هي اللي كنعملوا فيها، يعني كنعجنوا فيها، هي هذه اللي كنعجنوا فيها الخبز. يعني تشديها تمسكيها وتقلبيها مثلا على ظهرها مثل ما كتشوفون معي، تكون مثلا كيف حال هوك، وتشدي هاد القطع اللي مرمدمتيهم يعني بالعسل كلهم. يعني شديتي العسل كلها، عمرتي هاد القطعة يعني بالعسل وتضعيهم فوق القصرية، يعني كلهما يعني فوق القصرية. يعني تشعلي يعني شمعة مثل هاك، يعني شعلنا الشمعة وهما يعني فيهم العسل وحنا كنحرقوهم، يعني تحرقيهم فوق القصرية. هي هذه فوق القصرية، يعني تحرقيهم كلهم حتى يصيروا يعني رماد. مني يعني عند الانتهاء من الحرق حتى يصيروا يعني رماد، تجمعي ديك الرماد وترميهم في مكان يكون عاشب مثل شجرة. اهلا وسهلا بكم يا اخوانا واخواتي الفاضلات. زي ما انتم شفتم كده في بداية الحلقة ان دي طريقة بيتم عملها لجلب الحبيب وعودته اليكم، يعني محبة ابدية طوال العام. وهذه الطريقة تكون كالتالي التي يتم تداولها بين اصحاب القنوات، وهي تكون كالتالي: بتاتم بقطعة قماش ويتم تنزيقها على 7 قطع، وبتوضع على كل قطعة يعني عشبة الحرمل ويتم حرقها مع قراءتكم لهذه العزيمة التي سمعتموها منذ لحظات قليلة. انتبهوا يا اخواني واخواتي الفاضلات بان كل هذه الامور هي سحر وشعوذة وكهانة، ولا يجوز لكم ان تستخدموها باي حال من الاحوال، لانها من قبيل يعني سحر الجلب والمحبة، وكل هذه الامور شرك وكفر بالله تعالى، ولا يجوز لكم ان تستخدموها باي حال من الاحوال. واعلمي يا اختي الفاضلة بانك عندما تقوم بعمل هذه الطريقة فأنت تقوم باستحضار الجن الموكل بالخدمة على هذه الطريقة حتى يأتي بذلك الحبيب ويقوم بسلب إرادته وسلب معرفته بأي شيء. فربما أن هذا الجن يحبك أنت فيقوم بمسك أنت دون ذلك الحبيب، وتظلين طوال حياتك تعانين من هذا المس والأمراض التي يتبعها. واعلمي أيضا بأنك على فرض أنك قد جئت بهذا الحبيب بهذه الطريقة فإنها يوما ما سوف تفك هذه الأسحار، وسوف يعلم هذا الحبيب بأنك كنت تريد أن تأتي به بهذه الطريقة، وسوف يعني يوما ما تحل هذه الأسحار. مهما طال الأمد، مهما طال الزمان، سوف تفك هذه الأسحار، وسوف يعلم بأنك امرأة ساحرة وأنك ما جئت به إلا بهذه الأسحار، فسوف يبغضك ويكرهك وتكون أنت أبغض النساء إليه وأكره النساء إليه، ولن يطيق أن يأتي إليك أبدا. كما يقال سوف ينقلب السحر على الساحر. فانتبه يا أختي الفضيلة حتى لا تقع في مثل هذه الأمور. لذلك إذا أردت أن تأتي بالحبيب وأن تجعليه يحبك ويتعلق بك فعليك بالطرق الحلال التي ننزلها، ألا وهي عليك أن تقرأي يعني ما تيسر لك من الأدعية التي ننزلها، وإن شئت فادعي بما تيسر الله لك، بما تريديه وبما يعني تريدينه أن يتحقق. ثم بعد ذلك عليك بالإكثار من الاستغفار والتضرع إلى الله تعالى بالاستغفار، لعل وعسى ما تعانين به بسبب الذنوب والمعاصي. وأخيرا إذا كنت لا تحسن الدعاء فعليك بالأدعية التي ننزلها في القناة، فإنها أدعية قوية وسريعة المفعول وسريعة الاستجابة أيضا.
حتى يستجيب الله لكم. هذا ما أردت أن نوضح لكم على عجالة سريعة، لا لأن تشركوا بالله تعالى ولا لأن تجلبوا الجن إلى حياتكم اليومية مما تنقلب عليكم بالعكوسات والنحس وما إلى ذلك. هذا ما أردت أن نوضح لكم على عجالة سريعة، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما تنسوش الاشتراك على القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد. تحياتي لكم جميعا.